انهيار مي عمر بعد خبر وفاة والدها، وزوجها محمد سامي كان راجل محترم وطيب. مي عمر وقعت من طولها واللوكيشن كله تقلب. خبر وفاة والد الفنانة مي عمر نزل عليها زي الصعقة وهي وسط تصوير مسلسلها الجديد الست موناليزا. مي ما كملتش المشهد، أول ما جالها تليفون دخلت في حالة انهيار وبكى هستيري وأغمى عليها، والكل كان بيحاول يفوقها وهي مش مصدقة إن والدها فارق الحياة. وأعلن المخرج محمد سامي زوج الفنانة مي عمر عن وفاة والد زوجته، وذلك عبر حسابه الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، وكتب: إنا لله وإنا إليه راجعون. والد زوجتي عمر بدر أبو هاني في ذمة الله. نسألكم الفاتحة والدعاء، وأشهد الله أنه كان رجلاً محترماً مهذباً طيب القلب، لم أرى منه إلا الخير والحب. أعلنت أسرة الفنانة مي عمر عن موعد ومكان صلاة الجنازة على والدها، حيث من المقرر أن تقام صلاة الجنازة اليوم بمسجد الشرطة في الشيخ زايد، وذلك عقب صلاة العصر، في أجواء يسودها الحزن والدعاء للفقيد بالرحمة والمغفرة، وأن يلهم الله أسرته الصبر والسلوان.